الحرب بدأت من القرم وستنتهي بها. هذا ما توعد به زيلينسكي، وهذا ما تريد كييف أن يحدث. شبه جزيرة القرم نقطة البداية ونقطة الفصل في الحرب الأوكرانية. منها انطلقت شرارة الحرب قبل 8 سنوات، وفيها تحدث أشد الانفجارات والمواجهة اليوم. مساحة صغيرة وسباق محموم عليها. طرد ستالين سكانها المسلمين في السابق، وقالوا أنها الوطن الموعود لليهود، وتراها روسيا منفذا بحريا لا يمكن التنازل عنه. القرم ملعب المنتصرين. ضربات هزت شبه جزيرة القرم قبل أيام كانت عبارة عن صواريخ أوكرانيا، حيث استهدفت قواعد روسية في المنطقة. موسكو التي تملك 5 قواعد عسكرية فيها ترى بها منطقة استراتيجية لا يمكن التخلي عنها أو التراجع، إلا أن الاستهداف الأخير لفت الانتباه أكثر حول شبه جزيرة القرم من جديد، التي خرج الرئيس الأوكراني ليؤكد أنها جزء من أراضي بلاده، وأن الجيش الأوكراني عازم على استعادتها، وواصفا إياها بأنها المكان الذي ستنتهي فيه الحرب مع روسيا. روسيا قللت من الانفجارات التي حدثت، كما أن زيلينسكي نفسه تجنب الحديث عن التفجيرات في خطابه، لكنه عاد وأكد على أهميتها بقوله: لن ننسى أن الحرب الروسية ضد أوكرانيا بدأت باحتلال شبه جزيرة القرم. هذه الحرب الروسية بدأت مع شبه جزيرة القرم، ويجب أن تنتهي في شبه جزيرة القرم بتحريرها. الرئيس الأوكراني اعتبر تصريحه نوعا من التناقض، فبعد أشهر من انطلاق الحرب قال أن بلاده ستقبل السلام في حال عادت روسيا إلى مواقعها قبل انطلاق الحرب، والتي كان من بينها شبه جزيرة القرم التي ضمتها روسيا لها في العام 2014 بعد استفتاء شعبي. لكن تصريحه اليوم يعيد الأوضاع إلى نقطة الصفر، في مكان لطالما عرف بأنه البقعة القادرة على إشعال المنطقة، والنقطة التي يمكن أن تنطلق منها الحرب العالمية الثالثة. فما هي قصة القرم؟ ولماذا تريدها روسيا؟ تقع شبه جزيرة القرم جنوب أوكرانيا بين البحر الأسود وبحر آزوف، وتمتد في البحر الأسود، وهي لا تتصل بالبر القاري إلا من خلال شريط ضيق من جهة الشمال، ويمتد من جهتها الشرقية شريط أرضي يكاد يتصل بالأراضي الروسية، ويفصلها عن روسيا من الشرق مضيق كاش. تبلغ مساحتها 27 ألف كيلومتر مربع، في حين يبلغ عدد السكان نحو 2 مليون نسمة وفقا لآخر الإحصائيات. الروس يشكلون أغلبية السكان في القرم، فيما تسكن في المنطقة أيضا أقليات من الأوكرانيين والتتار، إذ يمثل تتار القرم المسلمون نحو 12% من سكان شبه جزيرة القرم، ويبلغ عددهم نحو 243 ألف نسمة من عدد السكان البالغ 2 مليون نسمة في الإقليم. التصويت لصالح انضمام روسيا كان منطقيا، إذ يمثل الروس فيها نسبة تصل إلى 58%، ويعتبرون أكبر عرقية تسكن الإقليم، كما أن الكثير من الأوكرانيين الذين لا يمثلون نسبة كبيرة كانوا قد غادروا المنطقة بعد دخول روسيا. شبه جزيرة القرم مرت بعدة مراحل تاريخية، فقبل حوالي 1000 عام قبل الميلاد كان السيميريون أول من استوطنوا فيها، كما وقعت تحت سيطرة اليونانيين والرومان لعدة قرون. وفي أوائل القرن الرابع عشر انتشر فيها الإسلام بين السكان التتار، لتصبح في العام 1475 تابعة للسيادة العثمانية، ليتحول الصراع عليها ما بين الروس والعثمانيين، وأدى ذلك لنشوب حروب عدة عليها، حتى وقعت معاهدة كوتشاك-كيناركا عام 1774، والتي باتت دولة تتار القرم مستقلة.
لكن روسيا ضمتها لها عام 1783 لتصبح جزءاً من أراضيها. ومع انهيار الإمبراطورية الروسية وصعود الاتحاد السوفيتي في أوائل القرن العشرين، أعلن تتار شبه جزيرة القرم قيام جمهورية ديمقراطية مستقلة، لكن هزيمة القوات البيضاء خلال الحرب الأهلية أدى لنهاية الدولة، وباتت بعد ذلك جمهورية اشتراكية سوفيتية تتمتع بالحكم الذاتي. وقد قتل عشرات الآلاف من تتار القرم أثناء قمع جوزيف ستالين للأقليات العرقية، كما احتلها النازيون في أوائل عام 1940 قبل أن يطردوا منها. وفي العام 1944 رحل ما تبقى من تتار القرم قسرا إلى سيبيريا وآسيا الوسطى بزعم تعاونهم مع النازيين خلال الحرب العالمية الثانية. لكن بعد وفاة ستالين سمح للقوميات التي تعرضت للترحيل الداخلي بالعودة إلى مناطقها الأصلية، إلا أن تتار القرم كانوا استثناء ملحوظا من تلك العودة. حصلت القرم من جديد عام 1991 على الحكم الذاتي، لكن مع انهيار الاتحاد السوفيتي باتت تتبع لأوكرانيا المستقلة عن الاتحاد، لكنها في ذات الوقت بقيت قريبة للغاية من موسكو بسبب الأغلبية الروسية التي تقطنها، حتى ألزمت مذكرة بودابست الموقعة من قبل روسيا وأوكرانيا والولايات المتحدة وبريطانيا في العام 1994 الموقعين باحترام حدود أوكرانيا ما بعد الاتحاد السوفيتي، بينما تعاهدت أوكرانيا بنقل مخزونها الهائل من الأسلحة النووية من الحقبة السوفيتية إلى روسيا، فيما حافظت موسكو على قاعدتها العسكرية سيفاستوبول في شبه جزيرة القرم حتى العام 2017. ومع وصول يانوكوفيتش لرئاسة أوكرانيا وهو من الموالين لروسيا، مدد عقد إيجار روسيا للميناء في سيفاستوبول حتى عام 2042، وسمحت الاتفاقية لروسيا بوضع ما يصل إلى 25 ألف جندي في سيفاستوبول والحفاظ على قاعدتين جويتين في شبه جزيرة القرم، حتى قررت ضمها لها في عملية عسكرية عام 2014 لتبقى في قلب الأحداث العاصفة في القارة الأوروبية حتى اليوم. ومن المعلومات التي لم يروها الكثير عن تلك البقعة أنها كانت مكانا متوقعا لتكون وطنا لليهود بدلا من فلسطين، ففي عشرينيات القرن الماضي حاولت الوكالة اليهودية في أمريكا مدعومة بأموال أمريكية وموافقة سوفياتية اتخاذ شبه جزيرة القرم وطنا لليهود بشكل رسمي، إذ عرض في البداية على السوفيات مبلغ 20 مليون دولار مقابل رهن شبه الجزيرة، واستمرت المحاولات حتى بعد وفاة الزعيم السوفيتي لينين، إذ اتفق كل من ستالين وروزفلت وغولدا ماير على إفراغ القرم بالكامل لتكون جاهزة لاستقبال اليهود، وهو ما نفذه ستالين من خلال تهجير التتار منها. وتقول بعض المصادر التاريخية أن العديد من اليهود في الواقع وصلوا إليها، كما دفعت واشنطن بشدة لتنفيذ تلك الخطة، وذلك بعدما عاشت أزمات عدة في إسرائيل، وشعرت أن المنطقة قد تنفجر بوجه حليفتها الجديدة. لكن الأمر انقلب عليها بعد ذلك، حيث أدرك السوفيات أن واشنطن تدعم تلك الخطة لتضع لها قدما دائمة في شواطئ البحر الأسود، كما أن وجود دولة يهودية بالقرب منها قد يسبب لها الكثير من المشاكل. لذلك سارع السوفيات عند إعلان انهيار الاتحاد لمنح القرم لأوكرانيا، وذلك لتبقى تحت أنظارهم وبيد أحد حلفائهم. وتكرر الأمر في العهد الروسي، فعندما أدركت موسكو أن أوكرانيا تحاول التقرب أكثر من الناتو والولايات المتحدة على وجه الخصوص، طرقت أبواب شبه جزيرة القرم لتثبت نفوذها فيها، وذلك لتمنع أي وصول أمريكي عسكري لها في أي وقت. كما وطدت روسيا سيطرتها بتوقيعها لمعاهدة في العام 2014
تنص على أن شبه جزيرة القرم هي جزء من أراضي الاتحاد الروسي، وأن أي استهداف أو هجوم عليها يعني الهجوم على روسيا الاتحادية، لتبقى بذلك تحت سلطتها وجناحها. اليوم تعود القرم للواجهة من جديد، ويتضح يوما بعد يوم أنها في قلب العاصفة، وفي ذات الوقت أنها نقطة فصل في الصراع الروسي الأوكراني، ومنطقة استراتيجية قادرة على قلب الموازين وتحقيق التقدم لأي طرف. فمن سيظفر بالقرم في النهاية؟